Everybody get your fucking hands up. السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في القناة ديالي عماد اكتيميكس. اليوم غادي نشوفو واحد لانترودكسيون اون جينيرال على l'écologie. L'écologie a été définie par le biologiste allemand Ernest Haeckel، يعني هذا واحد العالم ألماني en 1866 comme la science des relations des organismes avec le monde environnant et la relation des organismes entre eux, c'est-à-dire dans le sens large la science des conditions d'existence. شنو كيقول لك هنا؟ كيقول لك باللي علم البيئة كيهتم بدراسة الكائنات الحية والوسط الذي تعيش فيه، يعني الوسط اللي كتعيش فيه، او يعني كتعريف اخر كيقول لك باللي ليكولوجي هو واحد البارتي ديال البيولوجي، يعني هو واحد الجزء من البيولوجيا، كيدرس تو لي غولاسيون كي اكزيست اونتر لي زيتر فيفون، يعني كيدرس العلاقات الموجوده بين الكائنات الحيه اي لوغ انفيرنون، يعني والبيئه ديالها. هذا يعني كانترودكسيون ديال ليكولوجي، خاصو يكون محفوظ. دونك دابا غادي نشوفو لي سو ديسبلين، يعني بحال اللي تقول واحد الوصف فرعي ديال ليكولوجي اللي عندنا فيهم 4: ايكو فيزيولوجي، اوتو ايكولوجي، ايكولوجي دي بوبولاسيون اي سينيكولوجي. دونك نبداو بالاولى ايكو فيزيولوجي. شنو كدانينا؟ يعني هاد ايكو فيزيولوجي كدرسنا العلاقه بين العوامل الفيزيولوجيه والعوامل البيئيه، كي étudie les relations entre les processus physiologiques et les facteurs environnement. نمرو الاوتو ايكولوجي qui étudie les relations entre un type d'organisme et les facteurs écologiques. شنو كدعني؟ انها كتدرس العلاقه بين الاورغانيزم ولي فاكتور ايكولوجيك ديالها. نمشيو للثالثه اللي هي ايكولوجي دي بوبولاسيون qui étude les relations entre une population d'individus d'une même espèce et son habitat، يعني كتدرس العلاقة بين ساكنة الأفراد من نفس النوع والموطن ديالها. نمشيو للرابعة اللي هي سينيكولوجي qui étudie les relations entre une communauté, l'espèce différente et l'environnement، يعني كتدرسنا العلاقة بين المجتمعات المختلفة والبيئة. هذه يعني خاصها تكون واضحة ومعروفة. دونك لوتو ايكولوجي كتدرسنا نوع واحد في العلاقة ديالو مع البيئة الحية واللا حية. سين ايكولوجي كتدرسنا العلاقة الوظيفية بين الأنواع والبيئة ديالها. اذا دابا غادي نشوفو شنو كيقصدونا بديك بوبولاسيون وشنو كيقصدونا بديك كوميونيتي. بوبولاسيون هي كي بارطاج لو ميم هابيتا، يعني هي الذي كتشارك نفس الموطن. او كوميونيتي كي بارطاج لو ميم ميليو، يعني اللي كتشارك في نفس الوسط فقط. ليسبيس يعني اونسومبل لي زانديفيدو كي لو ميم كاركتير، يعني مجموعة من الافراد الذي لها نفس الصفة. يعني هادوما بعض المصطلحات خاصهم يكونوا محفوظين، يعني بحكم اننا كنطرقوا ليهم بزاف في هذا الموديل هذايا. دابا غادي نشوفوا واحد جوج ديال الكلمات او المصطلحات اللي هما مختلفين، يعني ما نقدروش نقولوا هذا بحال هذا، يعني ما عندهمش نفس المعنى نهائيا. عندنا ايكولوج. ايكولوج هي سبيسياليست دو ليكولوجي، يعني نقدروا نقولوا هي واحد سيونس دو ليكولوجي. اما بالنسبه ليكولوجيست هي واحد ديفوندغ ديزيكيليبر بيولوجي، يعني هي كتعملنا واحد التوازن
ديال البيولوجي. هذا هو الفرق بيناتهم. يعني ميمكنلكش تقول يعني ايكولوج ايتيغال ايكولوجي لا ميم سونس ولا شي حاجه بحال هيدا، لا، كل وحده ومعنى ديالها. دابا غادي نمرو ليكوسفير. ليكوسفير اللي هو الغلاف البيئي، اللي حتى هو كيتكون من 4 اللي هما اتموسفير والبيوسفير والهيدروسفير والليتوسفير. الاتموسفير يعني الغلاف الجوي، كوم ليغ، الهواء يعني بصفة عامة. بالنسبة للبيوسفير اللي هو نقدر نقولو الغلاف الحي مثلا، يعني فين كيعيشو الكائنات الحية، نباتات، زانيمو، هيومان. الهيدروسفير الغلاف المائي، الغلاف المائي يعني كوم ليغ، لا ميغ، اكسيتيرا. الليتوسفير اللي هو الغلاف القاري، كوم لا تيغ. Everybody get your fucking hands up.